لاباس، راكم ملاح؟ ان شاء الله تكونوا بخير، بصحة جيده. ان شاء الله la famille تاعكم يكونوا bien. او دخل الصيف، ناس يتبحر، ناس يتصيف وهذه. وما تنساوش يا جماعة تصلوا على رسول الام عليه الصلاة والسلام. يا جماعه، bon، نبداو directement ب les produits اللي راني نستعمل فيهم. هاد la marque هادية، la crème de نستعملها jour nuit تاع فايس، هديه فيها 75 مليلتر للبشره المختلطة الدهنيه. voilà، donc la peau mixte grasse يقدروا يستعملوها. انا je trouve déjà، شوفوا الكريمة تاعها من اروع ما يكون، باش ما نكذبوش على رواحنا. عندها واحد l'odeur هكا، عندها شغل عفسه هكا، شغل ريحه، en plus تشرب يعني la peau بالخف، ديريها يعني ما تحسي لهاش كاع، وخفيفة خفيفة في الوجه، ما شاء الله عليها. كاين l'écran total، انا toujours نجيب teinté تاع la marque فينوس. ها la preuve كي خلصت لي وحالتها كارثه، ها ما قعدتش فيها بزاف، نكملها. عندي la deuxième على كل حال واجده. voilà، en plus ولا j'ai تعبك، j'ai acheté plusieurs produits، راني نستعمل فيهم شوية شويه، قلت هكا باش. en tout cas هذه فينوس ما كانش يعني غنية عن التعريف صراحه، كاع يحبوها. بالنسبة شوفوا يا جماعه، هذه شريت هذا الريحة هذه، شوفوا تاع سكوندال، شريتها هكذا. en plus شوفوا سبحان ما قعدت فيها والو، شوف قطرة قطرة قطره. هادي هايلة هايله، تشد في الحوايج، تشد في ال corps تاعكم vraiment. شريتها وقت 38 mille. voilà، bon، le prix تاع هذا من 30 حتى 35، كل واحد شحال يبيعو، حتى 40، هذا 25. وانا نهضر لكم على les prix تاعهم. bon، التليفون هذا نجبدو من هنايا parce que راهي كارثة من الكوارث، هي مخلطه الحاله. حبيت تانيك نهضر لكم تانيك تاع CC crème، voilà، تاع la marque فينوس، فيها 40 مليلتر، شريتها normalement 42 mille. voilà، في الطلعيه تاع سبيطار مصطفى، non، باش تروح للميسوني. voilà، كاينه هذيك الدخلة باش تخرجك directement الميسوني، والخرجه الفوقانيه تاع مصطفى باشا، هاي لك تاع l'hôpital. شريتها 42 mille، هايلة يا جماعه، حق ربي يعني من اروع ما يكون. واش حنزيدكم؟ toujours انا j'adore les parfums هادوما pour enfants. هادي شغل تريح ريحة القروسية، ريحة النقا، ريحة هايلة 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 يا جماعة. صح ما حشتكم بزاف، لكن شفتكم في هذيك دقيقة، mais يعجبوني على كل حال. نحيت لها بك le packaging تاعها parce que كان مرسوم عفسة تاع قروسية et cetera، شو تقطع لي، قلت de préférence نحيها. وشوفوا يعني هكا يعني يبان ما يعني من الداخل فيها. لا لا، مش نزيد، حبيت نزيد نهضر لكم، كاينه هذا مزيل العرق يا جماعه. هادي يعني bon، كاين صغيرة وكاين الكبيره. voilà، كاين صغيرة وكاين هذه كبيره، فيها 70 غرام. voilà، هذه كانت روعة روعة يا جماعة. هذه تاع مزيلة العرق، صح تشد لكم، كي نقول لكم كاين صغيرة وقلنا من دير 10 mille، الكبيرة انا شريتها الكبيرة 12 mille، كان يبيعها حتى 15 mille. voilà، mais هايلة. ما باليش خطرة une fois ma sœur واش قالت لي بلي j'ai essayé، قالت لي شو خرجوا لي des boules تحت، حاشاكم، تحت طبقها. voilà، انا سيتها يعني، mais pourtant انا je suis très sensible، ما صرالي والو. قلت لها بالك كاش d'autres produits، قلت لها parce que انا نستعمل فيها ما صرالي حتى مشكل. donc الله اعلم في هذه، لكن يعني في الريحة parce que جاتني هذيك l'heure تاع العصر، normalement كيأذن، ما نطولش عليكم بزاف باش نروحو نصلوا العصر. هذه هي. المهم جماعة، عجبتني صراحة، ما صار حتى مشكلية، لكن ليها هي ليها ليك، وممكن تكون هي السباك وممكن تكون مشي la crème. donc قولوا لي لي سياها ولا يعطينا يعني voilà، يعطينا كاش معلومات. بالنسبة لهذا غيسيل هايل يا جماعة، ماكس هدايا يطلع ما شاء الله، même في تاعو هايلك. je sais pas est-ce que c'est la même marque. en tout cas انا شريتهم من الزوج من اروع ما يكون. شريتهم نكون 15 الواحد، ما كتبنيش ربي. voilà، كان promotion في هذاك ال moment. توب ماجيك. رحنا صلينا. المهم هاد la vidéo ما قعدتش بزاف، تكلموا على Top Magic، هاوليك يعني غني عن التعريف، ما كاينش اللي ما يعرفوش، يعني من اروع ما يكون. انا j'adore، ما نكذبش عليك، les produits كاع اللي كتشوفوا فيهم هنا، les produits soit algériens، يعني الجزائري، ما شاء الله عليه، راهم يعني بقوة وما شاء الله يمشي، وكاين يعني نتائج يعني ما شاء الله عليها. Voilà، à petit prix تقدروا تشرو des choses يعني ما شاء الله عليهم. Voilà. المهم شوفوا جماعة، كاين le vernis هذا كيما راكم، طاح لي معليش. هاد le vernis شوفوا، شريت le vert وشريت le jaune. Le jaune هو ومن بعد ان شاء الله في فيديو الاخر نوريكم la couleur jaune. يعني هذا هو، c'est pour l'été. Voilà، وشريت le rasoir اللي فيه un paquet تاع 5 ب10,000. Voilà، هاوليك المنتوج الجزائري، يعني petit prix، تقدر يعني تعمل la trousse تاعك، تقدر يعني بعفايس خفاف تقدر دير، و plus يعني تسيب فيهم النتائج يعني ما شاء الله عليها. باش تعرفوا انه منتوجات بلادنا ما شاء الله راهي يعني فيها يعني في تطور ما شاء الله عليه. وتحية المنتوج الجزائري، وهذه هي، والحمد لله. وتهلاو في روحكم يا جماعة، ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله نزيد. عندي plusieurs produits على كل حال، مازال les shampoings، مازال قلت لكم même les produits يعني étrangers، مازال même les parfums ثاني، كي شغل ماذا بيا شغل surtout local. انا حابة يعني beaucoup plus local، petit prix، تعمل كيما نقولوا la trousse تاعك بعفايس خفاف، و en plus ils sont intéressants. Voilà، même الانسان يقول لك الانسان المسكينة اللي قصها قصر حال حد تزوج لي، même تسيبي les jeunes اللي ماشي مزوجين تسيبيها متهليه في روحها. هذه هي. ونقول لكم جماعة تهلاو مليح في روحكم، في الناس اللي تحبوهم ما تنساوش abonner، commentaire شباب، les partages، واعطونا ارائكم ان شاء الله في يعني المنتوجات الجزائرية. يلا سلام.